عطونا القصيدة يا إعداد. سلام يا كويت يا دار السلاطين، أخوان مريم مزبنت القلاوية، بحبوحة العيش من بين البلدين، من يوم بقعة فتات ونارها حية، يوم العرب تركب ظهور البعاريني، كويت تملك سفن وخطوط جوية، من منبر الأم صوت الشعر يدعيني، أم العرب أم الألفاظ العربية، واشهر من الشمس فيروس الضلاعيني، واشهر من الليل العيوب البشرية. الكويت ونعم يا عفان، الله يطول عمرك، كلمة مثلت ربعك ودولتك وبني عمك خير تمثيل. اليوم فيه من أخوياك شيء بيقدمونه لك وانت تستاهل، وبنعلمك بالعمر لجوك. حباس انزل مين، انزل مين يا حباس، يمين مرة. هذه مشاعر من اخوياك، والقاب من مهيب اللي تمثلك انت اللي تمثلها وانت اكبر منها. قولوا لا اله الا الله. في احكام اسمعنا لنستورد. انت في يومنا الوطني السعودي مجهز القصيده ومشارك معنا بالقصيد وبالحال وبالمال، وتعد نفسك الا واحد منا، وهذا هو الصحيح. خليقنا واحد، وندري لك نيه بليله كويتيه تمثل بها اهل الكويت، ونقول هذه هديه منا لك، وشيئا من لا شيء، شيئا قليلا مما قدمت الكثير. واللي في خاطره كلام لاخوه عفان في قوله. اول شيء ابو سويد تعال كذا مثل ديرته واهله خير تمثيل، وهذا ندلدل على البيت الطيب اللي ما يقدمون الرجال، وابو سويد حاز الطيب كله، حاز الكرم كله، ولا هو يقصر معه لا فوق البث ولا تحت البث، وعساك من ذا وزود يا ابو سويد. الله يطول عمرك ويسلمك. مرحبا يا ابو سويد، تبقى الله يحييك. تحيا المطر. الله يسلمك. والله العظيم من اكبر مكاسب البرنامج خوتك ومعرفتك. الله يطول عمرك. والله ما شفنا منك الا الجناب الطيب والوجه المبتسم، ولا قلنا شيء، قلت ابشر بسعدك. الله يطول عمرك. والله العظيم اني صادق، والله اللي بيت في الكويت الحين والله اني صادق. الله يطول مرحبا عمرك. بكم ويسهلا، وتستاهل كل خير. جعلني ما خلا منكم. مرحبا بك يا ابو سويد، تبقى. والله العلي العظيم انك جملت ربعك وجملت دولتك، وهذا يعبر عن كل شيء، ونعم الخوه. والله يا ابو سويد يشهد الله العلي العظيم اني احبك في الله يا ابو سويد. والله العلي العظيم. الله يطول عمرك عاد زود. ونعم الله يا ابو سويد. الله يطول عمرك ويسلمك. وربعك وديرتك خير تمثيل، والله نعم اخوه. الله يطول عمرك ويسلمك. ولي الشرف والله ومكسب البرنامج. الله يطول عمرك ويسلمك ولعلك زود. يا بعد حي ابو سويد يا حبيبي. الله ونعم الصاحب ونعم الرفيق ولا قصور الباقين. جعل ربي يحفظك لنا. الله يطول عمرك ويسلمك وجعلني ما خلا منك. ابو سويد سم. اللوحه هذه تعبر والله العلي العظيم انها تعبر عن عفان العفان. قول وفعل، قول وفعل. احنا كسبناك اخ وصديق ورجال قبلها كلها، انت مثلت نفسك وربعك ودولتك خير تمثيل. الله يطول لو عمرك. بنتكلم من هنا الى السنه الجايه ما فيناك حقك ابو سويد. الله يطول عمرك ويسلمك. قالوا كل شيء بس انا بستاذن اخوياي وبحب راسك. لا والله العظيم. لا والله. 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 والله والله لا والله لا يعني ما خلمك جعل عمرك طويل. والله يجعلني عندها قوتكم. الشباب كلهم قال الكلام اللي بخطرنا كلنا، وانا اقول الكلام ذا حتى اللي مكتوب في الاوراق ما يكفيك حقك ابو سويد. انت كسبنا اخ قبل كل شيء، معنا في الصغيره في الكبيره، وجعنا ما انخلى منك يا ابو سويد. ولا منك جعل امك وابوك في الجنه. يا مرحبا يا ابو سويد، تبقى وتحيا. يا مرحبا ومسهلا. المايك كان طافي. انا والله الاوراق ما تكفي، فالكلمه هذه لحالها تكفي اني اشلها. وصدق انا واخوك يا عفان ابو سويد. الله يطول عمرك ولا عليك زود. الورقه تتحدث يا ابو سويد. الله يطول عمرك ويسلمك. الورقه تتحدث. صلوا على النبي. سمع خليك تستوي. تعال يا عادل احنا قلت هو عليك الامر فيها. انت تغني معنا دايم وتهدينا دايم لنا ولدولتنا، وتحبنا وتحب دولتنا، وحنا نحبك ونحب دولتك ونحب الخليج كله، لكن فيه شيء من نغنيه ونبيك معنا. ايوه احسنتم.
شطر عندنا وعندكم. اي نعم، لا الشطر واحد. يلا شطر واحد وكرم. اي واحد هنا وواحد هنا. هذه كويت الرغ، هذه كويت الثقافة ورغت، هذه كويت الرغاوة، هذه كويت الثقافة والرخاء والرغد، هذه كويت الثقافة والرخاء والرغد، اللي حذفنا عمايمنا علشانها، اللي حذفنا عمايمنا علشانها، اللي حذفنا عمايمنا علشانها، اللي حذفنا الكويت الثقافة والرخاء والرغد. يلا روح، الله يبين وجيهكم ويطول عماركم. أنا العادني متحمل أنطركم وش بتسوون. أنا وصلت لآخر رمق، الله يبيض وجيهكم. غمرتوني بطيبكم. أول شيء والله وبالله وتالله إني ما أعلمكم بتسوون كذا، ولا ودي إني محضر كلام ومحضر قصيد أستقبلكم فيه، لأني أصغركم سن وقدر وفعل. والله أكبر مني عمر وأكبر مني فعل وأكبر مني سن. أول شيء البيت اللي أنتوا غنيتوا يوم تقول السعودية والكويت، أول شيء هذا عظم ما في مفصل. هذا اللي ربونا عليه ملوكنا وشيوخنا وبواننا وثقافتنا. روح اللي بعده دايما ذكر تلفظ، دايما ذكر تلفظ، دايما ذكر تلفظ، دايما ذكر تلفظ، دايما ذكر تلفظ. العادات والتقاليد والأمور والكرم من حكامنا ومن شيوخنا اللي نقتدي بهم ونشوف وش يسوون ونسوي مثلهم. الله يبيض وجيههم ويطول عمارهم، يبيض وجيهكم ويبيض وجيه الشبان اللي ربوكم. تراكم قلتوا كلام كلكم والله العظيم انه مثل العظام الرقبة اللي يطول به. انا تراني هرجكم للحين راسي في السحاب فوق، مثل امس بكم ومفتخر بكم ومتشرف بكم. انتوا اخوان،
انتم محازم، انتم ذراع يمنى، والله اني اقولها صادق، انتم المحزم اللي طر، احنا نسمع بسالفه المحزم ولا شفناه، انتم المحازم الصادقه اللي ما تبور، انتم خير من مثلتوا وطنكم، جيتكم غريب وجلست صاحب وطن، انا الان احمل جنسيه سعوديه وانها من معي، انا ابن ذا الدوله، حنا ما ننسى الجميل وننسى المعروف، مثل وقفاتكم الاولى معنا، وقفات حكامكم، حنا نستمدها منكم ذا الحين، القوه نستمدها منكم، الله يبيض وجيهكم ويطول عمركم ولا يهينكم على الوقفه التاريخيه، انا ودي والله وبالله ودي انها جاتني تلميحه بس، عشان اطلع ما في خاطري، ولا اجمع كلامي اللي بمقامكم المرتفع، مقامكم السامي، مقامكم الكبير، لا انتوا ولا بيوتكم ولا ابوانكم وقبايلكم ولا حكامكم، اللي تستعزون بهم نستعز بهم حنا، اللي بقول قوله الله وقولوا معي امين يطول عمر الملك سلمان محمد بن سلمان آمين. والله يعزهم ولا يعز عليهم والله يجعلهم مثل كذا وزود امن ومان واستقرار واستقبال وحفاوه يجيهم الغريب يغدي من ولد وطنهم حنا ما ننسى شيوخنا والحكامنا لكن كلهم عظم ما في مفصل ويد واحده وعصبه واحده وكف واحد سطروا ومثلوا حنا ترى نتكلم في كلام ونقول امور اكبر من عقولنا هذول ربي عطاهم الهمهم القوه والهمهم الصبر والهمهم الحكمه والاداره حنا اللي علينا نقول يا الله يا رب انك تطول حكام عمر حكام الكويت وحكام السعوديه وحكام الخليج كله يا الله يا ربي لا تباغض بيننا وجعلنا من عز في عز وجعلنا مثل كذا ودوم والله يبيض وجهكم يا اخواني والله ما ادري وش اقول والله ما ادري وش اقول لكن اللي بقوله لكم اسمعوني والله وبيت بناها الله لكم عشان قعود في ليله السعوديه لكم كلكم قعودنا كرمكم فيه على كرامتكم والله العظيم اني مو يا اخوي سر عنبي سر عنبي والله العظيم ما يستوي شيء والله العظيم ما يستوي شيء سر عنبي والله العظيم ما يستوي شيء سر عنبي سر عنبي والله ما يستوي شيء يا اخوان استورد انت استورد وحن بعد لا تسمعوا لا تطلقون لا اسمعوني والله العظيم ما يكتب شيء والله ما يكتب شيء سر عنبي سر عنبي سمعت خطر اللي باخوانك ابو مناحي سمعت اللي بخاطره وانت عارف اللي بخطرنا كلنا اول شيء والله العظيم الكلام ذا اللي تشوفه انه سامن على الصدر انك صد والله انك اخو عادل اخو الرجال اللي تشوفهم قدامك عفوا مسويد والله انك اخونا كلنا هذه الاولى الثانيه والله العظيم من مكاسب الدنيا ومكاسب هالبرنامج من بركات هالبرنامج معرفتك واخواتك صحيح يوم تخوينا احنا وياك ورحنا احنا وياك وعرفنا عفوا مسويد وجينا احنا عفوا مسويد عرفناك زين ونعم عفوا مسويد اخو الله يطول عمرك اخو ورفيق ويمنى وسيف كل من جاء رفيقه وقال يا عفان في خاطري قال ابشر بسعادك يا عفان عندي يوم فلان قال ابشر بسعادك يا عفان قال ابشر بسعادك خاص ومنتهيه اللي تبي ابشر به شفنا منك الوقفه اللي من غير تمك لا انت ولا شيبانك ولا ربعك وقفه وعلم طيب وفزعه الفزعه العجله اللي يطرونها طبيعه فيك ما تصنعها فطره فيك اقول الله يطول في عمرك عمر شيبانك وعمر من رباك ويخليك لاخوياك ويخليك لاهلك والله اني اقولها صادق عماركم ولا عليكم زود بيض الله وجيكم اكرمتوني وملكتوني بجميلكم وعطيتوني اللي في خطركم اللي والله اني ادري به قبل لا تنطقون به انا تراني اشوف عيون الرجال واعرفها والله اني ادري انكم تحترموني وتقدروني تواضعا منكم لا بخوف ولا بجمل لكن عزيتوا رفيقكم يوم جاكم وقدرتوه وحشمتوه وحشمت الدولة اللي وجايم الله يطول عمرك تقولها من تواضعك حشمت الرفيق اللي جاكم من الدولة البعيد وعزيتوه وعدتوه واحد منكم ومن وطنكم وهذه هذه هذه ثقافة عندكم معروفة الشعب السعودي هذه ثقافة معروفة عنده يقدر ويحترم ويحشم ويبادر اللي بقول الله يبيض وجيهكم يطول عمركم واجهك ويعزكم ولا يعز عليكم واجهك وسوي على صدسة وانك في خطرهم إحكاء وفي خطرهم أشياء كثيرة مهما قالوا ما لو فيك حقك باللي أنت قدمته لهم يقول ما حد الحجة اللي بالمغفرة أنت جيت تبي الشهرة صح؟ أنت ما تبي الشهرة أنت تبي نجاح هذا الرجل كل أبوه وأكبر دليل على قول ذاك ليلتك اللي أنت سويتها لنا ذاك الليل هي لا تكفلت بها وهي نفعتنا كل أبونا أنا بدونكم ولا شيء والله أني بدونكم ولا شيء والحين نقوله دولتك أرسلتك ومثلتها خير تمثيل وأنت منا وفينا وحن منا وفيك والحين بننتقل الى المجلس الازرق فيه شيء بنسيه لك اخوياك بتشوفه شلوه ثقافه ورخاء هذه كويت ثقافه ورخاء هذه كويت معليكم زود معليكم زود هذه كويت ثقافه ورخاء كلكم الله اني صار هذه كويت ثقافه ورخاء